بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لوالدي وارحمهما واجعلهما في الفردوس الأعلى هما وسائر موتى المسلمين، آمين يا رب العالمين. سلام الله عليكم جميعا أعزائي المشاهدين، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وعافية. مساء الخير، مساء النور. نرحب بكم في قناة أم يعقوب للطبخ والأعشاب. اليوم إن شاء الله حنحضر معاكم وصفة جديدة اللي هي مقارونة بالمرقة الحمراء بربع صدر الدجاج بمقادير بسيطة واقتصادية، جات تشهي وجات روعة. تبعوا معايا الفيديو من أوله إلى آخره باش تكتشفوا كيفاش حضرت هاد المقارونة. نبداو في المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. هنا البنات حطيت البرمة تاعي تسخن، حطيت 3 ملاعق كبيرة، 3 مغارف تاع العشاء تاع الزيت نباتي. عندي حبة بصلة صغيرة، نقلي البصلة مع الزيت حتى تدبل شوية. لما دبالت حنضيف ربع صدر من الدجاج. حطوا واش كاين عندكم في الثلاجة، انا فقط عندي ربع صدر تاع الدجاج. وحنتحصلوا على أبن وأطيب مقارونة. حطيت حبة بصلة، عفوا حبة طماطم ربيتها في الحكاكة تاع الحب، قليتها مليح مع البصلة مع الزيت مع ربع تاع صدر تاع الدجاج. حنضيف نصف ملعقة كبيرة ممسوحة ملح، ونقلي كل ما نحط مكون كل ما نقلي مليح. حنضيف ملعقة صغيرة من فلفل أسود ونقلي البنات كما راكم تشاهدوا. ملعقة كبيرة تاع العشاء تاع الطماطم المصبرة أو الطماطم تاع الباطة. هنا مش حتقلي الطماطم تاعي مليح كما معودتكم. حنجيب نص كاس تاع ماء كما راكم تشاهدوا. هذه هي الطريقة تاعي نقلي بها باش الطماطم تتحل في نص كاس تاع ماء، ولا تقدروا تحطوا كاس تاع ماء، وتنقص لها الحموضيه. نغطي على البرمة تاعي ونخليها البنات تتقلى مليح. بعد ما تقلات كما راكم تشاهدوا حطيت 2 اطرات تاع ماء في الطابونه حتى سخنوا ونضيفهم البنات. هذا هو الماء الكافي، اطرتين تاع ماء. كما راكم تشاهدوا المقارونه تاعي راهي يابسة ماشي مغليه. نفرغ المقارونه تاعي كامل، نحركها البنات في الاسفل باه ما تلصقش، ونخليها تغلي تغلي حتى تطيب وتتلبى كما راكم تشاهدوا. خليو فيها شوية مرقه باه ما تنشفش. هنا طابت البنات كما راكم تشاهدوا، جات كل حبه وحدها ماشي معجنه. دوك نطفي عليها وتشوفوها في صحن التقديم. أعزائي المشاهدين، الوصفة تاعي راهي جاهزة وحاضرة في صحن التقديم كما راكم تشاهدوا. جات تشهي وجات روعة، غير بربع صدر تاع الدجاج حنتحضروا في هاد البرد. تحضروا مقارونة للغدا ولا للعشاء، جات تشهي وجات روعة. شهيتكم في الجنة. إذا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش بالجام والبارتاج، تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس ليصلكم جديد الفيديوهات. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا على المشاهدة، سلام.